أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله. والله بكل شيء عليم. وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول فإن توليتم فإنما على رسولنا البلاغ المبين. الله لا وعلى الله فليتوكل المؤمنون. الله لا إله إلا هو وعلى الله فليتوكل المؤمنون. الله لا إله إلا هو وعلى الله فليتوكل المؤمنون. صدق الله.